عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، ونحن في الحلقة 267 ونكمل فيها كلامنا عن السحر لنتحدث عن الأعمال السحرية والربط الجنسي. قلنا أن لا أصل للسحر. السحر لا يقلب الأعيان، يعني مش يحول الحيطة إلى حمار أو يحول الحمار إلى مستبد شرقي أو يحول مستبد شرقي إلى ضفدعة. لا، ما بيعملش هو، لكن هو ممكن يخيل لك إن الحاجات دي بتحصل، يعني يؤثر على مجالك البصري إذا كنت تعتقد في جدوى السحر. من أجل هذا بقى المجال الوحيد هو في التأثير في العلاقات. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول فتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ده في سورة البقرة آية 102. يعني هو العمولات السحرية ممكن أنها تؤثر في العلاقات الزوجية، وحتى هذا لا يكون إلا بأمر الله سبحانه وتعالى. لكن الخطورة في إيه بقى؟ الخطورة حين يصل التأثير إلى موضوع اللقاء الجنسي، وهو ده اللي بيحدث وسائد في بيئات الجهل والتخلف، ويعني في الريف المصري بالذات. ان في شيخ كده يقول لك ان هو شاطر في العمولات وبيقدر ان هو يربط العريس جنسيا، فيسترزق من هذا بالابتزاز. يعني العريس لازم قبل ليله الدخله لازم يروح للشيخ ده ويرضيه، عشان خاطر الشيخ مش يعمل له عمل يربطه. تكون يربطه يعني كان حمار بيتربط، لكن هو ده الموضوع، يعني ان هو عندهم الاعتقاد في الربط الجنسي. وناس بقى كتير بتسترزق من هذا الهجس. الحقيقه ان هو الوضع ده بالذات وضع خاص جدا. بمعنى ايه؟ اولا ده ما بيحدثش، مثلا عمره ما يحصل في اليابان ولا يحصل في المملكه المتحده او الولايات المتحده او كندا ان واحد حصل له ربط جنسي. هو بيحدث بقى في بيئات التخلف التي يسيطر عليها دين ارضي، والدين الارضي قائم على الخداع، ومن ضمنه الاعتقاد في السحر الى اخره والكرامات وكل العك ده، بالاضافه الى الظروف الاجتماعيه. احنا دلوقتي بالنسبه للعريس، مثلا أنا نتكلم مثلا عن في مصر، مثلا في البيئة اللي أنا عشت فيها زمان، العريس نفسه عنده استعداد للتصديق، وبيخاف بقى من ليلة الدخلة ان يجي الراجل الشيخ اللي هناك ده يعمل له عمل ومش عارف على ايه، ويحطه مش عارف في ايه وبتاع، وبهذا النظام وبضيعه ليلة الدخلة. فهو عنده الاعتقاد المسبق في هذا الاعتقاد المسبق بيؤثر على على الاستعداد الجنسي. ليه؟ عموما هو هناك فارق بين الإنسان وبين الكائنات التي تتوالد. كانت تتولد من الحشرات لغاية لما تصل إلى الفيل إلى آخره، الثدييات. هذه الكائنات تتولد بالغريزة، لمجرد حفظ النوع. الإنسان بيلجأ للجنس مش لمجرد حفظ النوع فقط، ولكن للاستمتاع أيضا. فمن أجل هذا في موضوع الجنس في تشريع، في حرام، الزنا حرام، لابد كذا إلى آخره. لكن بالنسبة للحيوان ما فيش. الحيوان بيمارس الجنس بدون ما بيفهم. فممكن الحمار يمارس الجنس مع حمارة تبقى أخته مثلا، ومش عنده فكرة على أخته ولا مش أخته، أو أمه إلى آخره، والجمل وإلى آخره. ما عندوش، وها بيمارس الجنس ممارسة طبيعية بدون أي حاجة. الإنسان بقى فيه تحريزات كتير، في محرمات في الزواج إلى آخره. أكتر من كده، إن الإنسان بيمارس الجنس بنفسه. بمعنى إيه؟ بمعنى مثلا أنت ماشي ومرة واحدة لقيت واحدة عريانة، هتشمئز مرة واحدة أنك أنت مش مستعد جنسيا. أو مثلا واحد طبيب بيشتغل أمراض نساء، ما فيش فيه. هو لابد ان الانسان يكون عنده استعداد الاول للجنس. عشان خاطر كده ربنا سبحانه وتعالى في موضوع العلاقه الجنسيه بين الزوج والزوجه يقول لك وقدموا لانفسكم، لابد استعداد نفسي
ما تخشش كده زي الحمار، لا، لابد ان انت تسوي المسائل في الاول يعني. الواحد مثلا لو انت يعني رجل مثلا اذا نظر الى ساق عارية، لو كانت الساق دي بتاعت امه او اخته مش هيشعر، لا، لكن لو ساق واحدة تانية ممكن. اذا هو الموضوع كله نفسي، يعني الغريزة الجنسية في الاصل نفسية، والجسد هو اللي هو الوسيلة بتاعتها. النفس هي اللي بتتحرك في، طبعا هرمون بالنسبة للشهوة الجنسية عند الرجل وهرمون بالنسبة للشهوة الجنسية عند المرأة، لكن في نهاية الأمر إن النفس هي التي تمارس. من أجل هذا بقى، إذا كان واحد نفسه بتعتقد في أن الشيخ فلان يستطيع أن هو يوقفه أو ينومه أو يربطه، يبقى ضاع. ليه؟ لأن هو نفسه هنا بقى نفس منهارة بتعتقد في الخرافات. دي حاجة. الحاجة التانية، العادات بتاعتنا في الريف المصري على حسب ما شفتها زمان، ان العريس بقى بيكون مشغول بالفرح والجهاز ويروح ويجي ويعمل الى اخره، وبعدين يكون مطلوب منه ليلة الدخلة بقى والناس بره ان هو يخش على عروسته، وطبعا عروسة عذراء، فلا بد ان هو طبعا ياخد وشها. ده الكلام اللي كان يعني. اذا بقى مباراة، ولابد ان هو يثبت رجولته بقى والناس بره تنتظر. طب انت لو جبت واحد حتى عادي قلت له خش واعمل الحاجات دي واحنا شايفينك او احنا بننتظر، مش هينفع. يعني مش هينفع. لابد ان هو يكون ذهنه رايق، ولابد ان هو يكون في مود يستطيع فيه ان هو يعني ينتصب، يعني لا مؤاخذة. فلما تخيل بقى لما يجي ويحطوا عريس والعروسه وواقفين بره وعمالين بيسقفوا وبينتظروا لغايه لما يطلع العريس وحاطط لهم الدم بتاع البكاره على حته القماشه اللي بيعملوها، ومطلوب منه يعمل كده دلوقتي طبعا. ويكون هو قبل كده في افلام يطلع ويجيب ويشتري وشبكه ودخله وجهاز وحط السرير هنا ويعمل دي هنا وتوكد المعازيم، وبعدين خش يا عريس بقى وشوف شغلك. يعني يكون عنده ارهاق من كل نوع، وبعدين بعد كده المفروض يطلع من ده مره واحده وايه وينتصر. وبعدين بيعتقد بقى ان الشيخ الفلاني ممكن يعني يضيع. في الحاله ديت لا يستطيع، فبيفشل. خاص اخذ في اعتقاده ان هو اتربط. لو الظروف يعني ساعدته وجه هدى نفسه وبتاع وقعد بقى خلاها مثلا اسبوع او 2 لغايه لما الامور تهدى، لكن بقى اذا جاء عليه يعني الحاح ودور وروح ورا الشيخ الفلاني كده ممكن يضاع. انا يعني اتذكر ان بعض ناس في قريتنا مات بسبب هذا. يعني هو صحته حلوه وكل حاجه، بس معتقد في هذا الكلام ولم يوفق ليله الدخله، وبعدين قعد يجري هنا ويجري هنا ويجري هنا، وفي الاخر يعني مات حسره. ده كله يعني ده شهيد الاعتقاد الفاشل في الربط الجنسي. لا يوجد ربط جنسي، وإنما يوجد تخلف عقلي بسبب سيطرة دين أرضي. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، ولا تنسوا يعني أن تستعملوا الرابط كتب أحمد صبحي منصور وهو منشور هنا. وعليكم السلام.